Donc الوجهه تاعي الاولى لاني خرجت من الجزائر جيت هنا المغرب. اللي عجبتني الحاجه الاولى هي la cuisine, parce que انا الماكله عزيزه عليا بزاف. البلايص عجبوني، درت ماشي بزاف المدن اللي درت فيهم، mais زعما الصراحه اللي شفتهم كاين اللي عجبوني بزاف. عجبتني الثقافات، عجبتني واحد التعامل بين les gens. Donc انا جيت جزائري هنايا لقيت واحد التعامل عجبني بزاف. الحاجه اللي ما عجبتنيش، ايه كاينه حاجه ما عجبتنيش بزاف وهذه لقيتها exacte في الدار البيضاء في كازا، le stress، stress بزاف، الناس طا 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 هبط لا طا، هذا stress، هذه الحاجه الوحيده. Donc انا كنت عايش في هذه البلاصه اللي كل شيء calme، خدمتك في بلاصتها et cetera، ومن بعد جيت d'un seul coup في بلاصه وين الوقت vite fait، الناس vite fait، الخدمه vite fait. Donc هذا الشيء زعما الصراحه هو اللي ما عجبنيش بزاف. Normal، مغاربه الاحرار خويا العزيز تكلفوا بيا، داروا لي appartement، مصاريف. يا خويا واش نقول لك؟ قد ما نشكركم قليل فيكم، نقول لكم يعطيكم الصحه قليل فيكم. انا انسان جزائري شخص حر، قسما بالله العظيم غير المغاربه تاج فوق راسي خويا العزيز. انا شفت التعامل تاع المغاربه، شفته في الواقع، ما شفتوش في التواصل الاجتماعي ولا شفته في التليفون ولا. انا المغاربه، انا واحد من الناس قطعت بيا الحبل، هزوني حطوني في السماء خويا، من البيت خرجوني خويا العزيز. دابا والله العظيم اقسم بالله غير الحمد لله ما نقدرش نفارق هذه البلاد، ما على باليش كيفاش نجي ليها هكذاك على ربي وخلاص والله لا. فور انا خرجنا من الدار رانا رايحين وين والله ما على بالنا. المهم هذوك الناس اللي كانوا يقولوا لي نمشي لبلاصه فلانيه ومشي بلاصه فلانيه وتشوف اذا ما يدولكش التليفون، اما لا انا نقول لكم راني هابط دركا للمحطه ونروح نركب وصاي وين. شو ماشي زعما نقول له خويا اديني بلاصه فلانيه، نقول له خويا انت وين راك رايح؟ يقول لي اني رايح بلاصه فلانيه، نقول له هيا الله يربح، هاي démarrer، هيا بسم الله، ونلحق ذيك البلاصه وندور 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 وندخل في وسط دروبه ونوريكم المغرب تاع 2025. راكم فاهمين شو الناس كيفاش تحترم؟ راكم تشوفوا كي يكون عنده ال feu rouge يفريني، يحبس ويخلي تزيري يفوت. ها راك فاهمين؟ هنا الناس متربيين. هاي المهم دوك نزيدو نكملو معاكم l'histoire. هاي انا وين حطني هذا خوتي اللي يعرف تودرت وقيله. المهم ركبت مع واحد، قلت له راك رايح؟ قال لي اني رايح المحمديه. قلت له ديني معاك. كي لحقنا الدخله تاع المحمديه قلت له حطنا. هيا دركا راني هبط خاوتنا هنا، ما بغيتش ندخل لكم la ville وكاع. علاش؟ La ville ما يكونوش فيها السرقه وكاع، راكم فاهمين؟ ما يكونوش فيها الشفره في وسط la ville، ما تكونش كاينه الشفره. انا خرجت لكم خارج على la ville، هذه بلاصه راه خارج على la ville، هذه كيما يقولوا زعما جيت المهم خارج على la ville و ça y est، ما بغيتش نشرح لكم. المهم رانا في المحمديه، راكم فاهمين؟ انا في المحمديه وهذه خارج على المحمديه كما راكم تشوفوا خاوتنا. ها الدرب الاول انا دخلنا فيه، هاي بسم الله، هاي باش تشوفوا يا ودي الناس كاع راهي تخدم. وكان اللي يقول لك زعما راهم راقدين هذوك اللي يسرقوا راهم راقدين، دوك لهم يسرقوا كاع راهم يخدموا. ما كاش 2025 ما كاش اللي راه يسرق هنا في المغرب. المغرب ولات هذه عفسه démodée، هذه خلاص موضه قديمه. الناس ولات تنوض على 6 تاع الصباح تروح تخدم تجيبها حلالا طيبا، راكم فاهمين؟ راهم يجيبوها حلالا طيبا. شوفوا خارج رانا خارج la ville، شوفوا دروبه كيفاش دايرين، احياء كيفاش دايرين، احياء كيفاش نقيين، راكم تشوفوا. ها بسم الله ما شاء الله، باش تشوفوا ها الخضار. ها كي نقول لكم الناس راهي تبيع وتشري، ما كاش السرقه. ما تقعدوش تقولوا لا، كاين هاد المغاربه قاعدين يقولوا لي لا وانت زيدوا قولوا لي بلاصه واحده اخرى نزيدوا نروحوا لها، ما كاش مشكل. احنا رانا قاعدين، احنا رانا غير قاعدين. ها شو جامع في وسط حي، شو كيف داير، سبحان الله، بسم الله ما شاء الله، شو جامع كيف داير بالجردة الداخل بالاخر. ها الناس راهي تبيع وتشري هنايا، تشوفوا ها الخضاره، ها بسم الله، ها الحكومه مخليتهم يبيعوا ويشروا، ما كان la police يجوا يحقروهم ما والو. ها راكم تشوفوا، ها راكم تشوفوا، ها بسم الله ما شاء الله، ها شو جامع كيف داير. ها يزيدوا ندوروا منا، ها ندوروا، ها رانا في وسط الدرب. ها. راهم ذو الشفاره، ما كاش. شوف هنا المغاربة والله غير ولاو الناس كاع، بالك هذا اللي تلقاه هنا عنده كروسه وراه يبيع، بالك واحد الوقت كان يسرق وكذا، ومن بعد ربي تاب عليهم كاع. شي قليل وين تلقى واحد هكا يسرق ولا قليل. درك الناس كاع راهي تبيع وتشري كاع، يقول لك نروح ندير كروسه تاع خضرة، ندير كذا، نبيع ونشري على راسي، ما نقعدش انا مع السرقه. ربي ما مبارك لهم كما يقول لك في المال تاعهم والحمد لله. ها علاش المغاربة يقولوا عاش الملك. راك تشوف، هيا اطلق عليا سر. ها ورانا في وسط دروبه، مازال نزيدو ندورو ونقعدو غير ندورو، ورانا نكتشفو ونعرفو الرجال والحمد لله يا ربي. ورانا اليوم وين رانا؟ درب الكبير. هاي ثم كل واحد روح درب الكبير، روح منا، روح مليح. انا دخلنا، ما كاينش السرقه، والله ما كاين. الناس ولات تخدم، الناس ولات تفضل الخدمة على السرقه، parce que لقاو الحرفة احسن من هذيك الشفرة اللي يشفروا فيها. هاي راكم تشوفوا خاوتنا، دروبه فارغين، الناس كاع راهي تخدم، الناس كاع بكرت الصباح باش تعرفوا. ها سبحان الله، ها اللي داير طابله تاع فاكهه، داير اللي راه قاعد اللي راكم تشوفوا. شوفوا درب قديم، شوفوا درب قديم، كاين ناس وين تريح كاين. هادي في خاطر واحد اللي راهو يقول المغاربة راهم مازال عايشين في العهد نتاع الطين. شوف يا بابا، شوف شوف النظافة، شوف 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 les jouets تاع الأطفال، شوف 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 النظافة يا بابا، شوف شوف يا بابا، شوف شوف هادي تواليت، شوف يا بابا، شوف شوف يا بابا، شوف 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 هذا l'ascenseur، هذا البيرو اخوتي تاع البوليس. شوفوا نظافة خوتي هنايا لتحت اخوتي، تحت الجليج هذا، هنا ال parking تاع السيارات، هذا كله parking اخوتي. يا اللي راك تقول المغرب تاع الطين، شوف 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 النظافة، شوف النظافة، شوف النظافة بابا، شوف النظافة هذه. والله راك تقول راك في السويد ولا. شوف شوف شوف، واحد يقول لك مملكة تاع الطين، شوف مملكة تاع الطين. شوف هذا هو ال parking، شوف نظافة خوتي ال parking، شوف ما شاء الله تبارك الرحمن. يلا بارطاجيو فيديو خوتي وخلوا لي رايكم في التعليق. كما راكم تشوفوا خاوتنا، رانا داخلين في وسط الدرب، راكم فاهمين. هاو كيما نقولوا زعما داخلين في وسط باب الواد، في وسط باب الواد. هذه والله ما حومتي وما نعرف حتى واحد هنا. تدخل للدور تخرج، بسم الله ما شاء الله. اسمع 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 اسمع، بسم الله ما شاء الله. هاي شتو الدخلة تاع الحومه كيف دايرة بالقران، بتلاوة القران، راكم تسمعوا. بسم الله ما شاء الله. هاي تلاوة القران هنا يا خاوتنا، راكم شتوها. ها في وسط الدرب داخل، والله ما نعرف حتى واحد داخل. راني نضرب دار هنايا، شغل راني على بالي وراني رايح. المهم شغل داخل في وسط دروبه ونتمشى. ها هما اللي كنتو تقولوا زعما هنا كاين السرقة وكاين كذا، نتحدى انا جزائري ماشي مغربي، même pas نتحدى جزائري يدخل في وسط الدروبه ويتجول في وسط الدروبه، ونشوفوه في وسط الحومه في باب الواد. نقول له يروح في وسط الحراش، يقعد يدور هكا في وسط les quartiers populaires، يدور ونشوفوه est-ce que يشفروه، يدولو تليفون ما يدولوش، est-ce que يضربوه. ها وانت وليد البلاد، تحال واحد براني مغربي مسكين يدور في باب الواد ولا يدور في les quartiers populaires. ها هما خوتنا كيما راكم تشوفوا، رانا نتمشاو، ها الناس تبيع وتشري. ها رانا داخلين دركا درب الفقراء، ها هو درب الفقراء رانا داخلين. ها هو هذا يبيع الفرماج، فرماج البلدي، ها les fraises، ها les fraises، ها كبير على راس تبون، اقسم بالله. البنان الشواده تاع الجزائر، عطشينا اللي ما بغاش ياكل. غير اللي شو البنانه ماشي دايرين له محل ولا ما دايرينلوش كاع قيمه، رافدينو في كروسه يا جدك normal. في وسط درب الفقراء. تدخل للدور، ماشي زعما هذا درب الفقراء معناتها فقراء. كان عندي واحد صاحبي هنا في درب الفقراء، راه في الطاليان دركا، ربي يسهل عليه. اقسم بالله واحد النهار انا حسب لي شغل درب الفقراء مقوده عليهم. اي حتى السيد قال لي دقيقة تشوف، قال لي نطلع للدار باش نصرف واحد الاورو. انا حسب لي راح يجيب واحد 1000 درهم ولا راه جاب 50 مليون مغربيه، 50 مليون مغربيه، اقسم بالله. عطاها لي، قال لي شدها. راح وعاود رجع لقاني في البلاصه. تخيل، مال الناس يبقى للناس خويا، حاجة تاع الناس تبقى للناس. كون جا واحد اخر لو كان داها وهرب. بصح انا اقسم بالله غير وين شديتها وانا خايف، انا خايف، نقول يا ودي بالك ما حسبهاش مليح، بالك يجي يعاود يحسبها لقاها ناقصه ومن بعد نعشي مع الصديعات. اقسم بالله شادها ونترعب. و malgré tout شغل انا دراهم هذوك حاسبهم انا في الجزائر normal، بصح حاجة تاع الناس انا خفت قبل ما يخاف هو. المهم السيد كي رجع لقاني في البلاصة اللي خلاني فيها. على بالك ما امنش، اقسم بالله ما امن، ولا normal يعطيني دراهم، يقول لي روح طلعهم لي للدار، روح كذا دوك نجي، فهمني؟ normal parce que لقى واحد الاخوة بيني وبينه، فهمني؟ وانا كيما يقول لك نبغى عدويا عدويا، ما نديروش الفراك. المهم كما راكم تشوفوا رانا داخلين هنايا، هنا يبيعوا الخضره. ما ندخلوش بالتليفون باش ما نصوروش الناس ونكاميروهم، نحترموا كامل الاشخاص. السلام عليكم، مطلق عليا سرح.